عندي هون وقية فطر، لا بتقطعوهم بالسكينة ولا شيء، يعني ما برشي. هيدي بصلة صغيرة. رح ارجع اخذ حصتين من الثوم، شوفوا كونوا كبار، اذا مش كبار خذوا ثلاثة، هيك ترونشات صغار. طلع زيت الزيتون، تقلوا فيهم البصلات والتومات. يلا خلينا نفوت مع الجبن اليوم مع بعض. حبلش سقط هون البصلات اللي عملناهم مع بعض والتومات. اول ما ياخذوا اللون حنبلش ننزل عليهم فطر يلي برشناهم مع بعض. من بعد ما نشفت المي تبع الفطر حضيف معهم كريمة طبخ. حضيف تقريبا 150 ملي من كريمة الطبخ. حنحركهم هيك شوي صغيرة. رح نضيف معها شوي من الحليب، تقريبا شي 100 ملي من الحليب كامل الدسم، ملعقة ملح كبيرة، فلفل أسود. يعني بدها بعد شي 3 دقايق على النار لحتى تمسك وحشيلها. الشوربة انتهت. ما تنسوا احفظوا الفيديو عنكم وشيروه لكل رفقاتكم. وطيبة. يلا سلام.